السلام عليكم. عندنا اليونيتي، هاي الوحدة الأخيرة اللي نتعامل بها حاليا. آه يونيتي 4 طبعا، لي فانتوم دو مترو، يعني أشباح المترو. أشباح المترو. عندنا أول درس هو قصة هذا سائق المترو اسمه جان ديغوميي. جان ديغوميي عندنا 5 دروس إليه، ليسون 1 2 3 4 5. الدرس الأول اللي يتكلم عن نفسه وعن حياته، هنا هذا الديالوج بي. نشوف. Le métro bondé vient de sortir du tunnel sombre et il entre dans une station violemment éclair. معناته المترو المزدحم، لو مترو بوندي vient de sortir يعني خرج توا هذا passé récent. passé récent venir دو مصدر. خرج توا دو تونيل سومبر من نفق مظلم. نفق مظلم. تونيل نفق سومبر معتم ومظلم. Et il entre dans une station violemment éclair. يعني ودخل أو يدخل في محطة مضيئة أو شديدة الإضاءة. فيولمون يعني بشدة إكلير مضيئة. جار دوستريليتس، اسمها جار دوستريليتس، اسم المحطة اللي دخلها. زين. دو سا كابين دو بيلوتاج يعني من مقصورة القيادة، من مقصورة القيادة. جان ديغوميي، هذا الشخص اللي نشوفه أمامنا اسمه جان ديغوميي. regarde défiler les affiches publicitaires et les panneaux lumineux. إذا هذا جان ديغوميي يشاهد الديفيلي اللي هي تقلب أو تتابع، خلينا نقول ليزافيش الببليسيتير، الملصقات الإعلانية، إلى بانيو لومينيو والواجهات المضيئة أو الإعلانات المضيئة. يعني هاي بالشارع من سرعة المترو هو يشوف هاي الملصقات الإعلانية، يشاهدها من تواليها، تتابعها يعني من نافذة القطار أو المترو يعني. Le métro s'arrête et les portes s'ouvrent. المترو s'arrête يعني يتوقف، هذا فعل s'arrêter. Et les portes s'ouvrent automatiquement. والأبواب تفتح. الأبواب les portes الأبواب s'ouvrent تفتح automatiquement يعني بشكل أوتوماتيكي يعني. Les voyageurs se précipitent vers les voitures comme pour les prendre d'assaut. يعني معناتها les voyageurs se précipitent يعني المسافرين يتدافعون، se précipiter vers les voitures يعني باتجاه العربات. يعني هذا المترو بعدة عربات، شو قطار وبأجزاء خلفية الناس تصعد منها. comme pour les prendre dessus يعني مثل كأنما يعني هجوم، كأنما هجوم على فد مكان ما أو شيء ما. شلون يعني الأمانة الباص من يوقف الناس تتدافع وتتكالب عليه في سبيل تحصل مقعد. طيب. Jean de Gommier se penche sur son livre. إذا جان دي غوميي se penche، الفعل se penche يعني ينحني. ينحني sur son livre، مثل ما نشوفه بالصورة ينحني مدنج راسه على كتابه. En conduisant le métro يعني وهو يقود المترو. طبعا أكيد conduisant هو هنا هو يعني يسموها الجيرونديف، صيغة الجيرونديف يعني هو منحني على الكتاب وهو يقود المترو. Il a l'habitude de feuilleter un livre d'histoire. يعني هو كان معتاد أو لديه العادة de feuilleter يعني يقلب un livre d'histoire، كتاب تاريخ. كتاب تاريخ. طيب. à chaque station في كل محطة il profite des 15 secondes. بكل محطة il profite يعني يستفاد des 15 secondes، يستفاد من 15 يعني ثانية خلينا نقول، دقت من التوقف. pour en lire quelques lignes، يستفيد من هاي ال 15 ثانية من التوقف دقت
بورون لير يقرأ يعني عدة أسطر، عدة أسطر كالكلين، عدة لين أسطر. طيب هسه نجي نشوف مواصفاته هو هذا. يقول vieux solitaire à quelques années de la retraite. vieux solitaire à quelques années de la retraite. يعني ما معناها؟ يعني فيو يعني مسن، solitaire يعني وحيد، فعجوز أو مسن وحيد. à quelques années de la retraite يعني يعني باقي له أيام قليلة على التقاعد، لعدة سنين، مقبل لسنين قليلة على التقاعد. de la retraite. جون دو غوميي ne s'est jamais marié. يعني جون دو غوميي غير متزوج أبدا، غير متزوج أبدا. Il a peu d'amis. لديه قليل من الأصدقاء. Il a peu d'amis. قليل من الأصدقاء. هاي مواصفاته مهمة طبعا. Il sort peu ويخرج قليلا. Sinon pour aller parfois au cinéma. يعني هو يخرج قليلا إلا يعني sinon إلا pour aller لأجل الذهاب parfois أحيانا، أحيانا au cinéma إلى السينما. pour quand par hasard عندما يعني par hasard يعني بالصدفة، هذا مصطلح يعني بالصدفة. on joue un film historique يعني يقدم أو يعرض فيلم تاريخي، يعني هو يحب الأفلام التاريخية. طيب لا la plupart du temps يعني أكثرية الوقت après sa journée de travail يعني أكثرية الوقت بعد نهار من العمل. après sa journée de travail يعني بعد نهار من العمل، من يعني il rentre dans son petit studio يعني بعد ما يكمل عمله أو ينهي نهار من العمل. زين il rendre يعني يرجع، يعود rendre dans son petit studio. petit studio هي غرفة صغيرة، هاي سكن مالته. de la rue Alexandre Dema. شارع اسمه إلكسندر ديما، هذا شخصية عندهم معروفة. au mur tapissé du livre d'histoire. إذا هو يعود dans son petit studio غرفته الصغيرة بشارع إلكسندر ديما au mur tapissé du livre d'histoire. الجدران مغطاة، جدران مغطاة، ميور جدران مغطاة du livre d'histoire كتب تاريخية. et il se plonge dans le récit d'une bataille. et il se plonge يعني يغوص، بس مو معناته يغوص في بحر أو كذا، وإنما يعني يركز أو يهتم أكثر بقصص أو قصة للبطل أو البطلة. dans la biographie d'un roi célèbre يعني بالسيرة الذاتية. البيوغرافي هي السيرة الذاتية لملك مشهور، ملك مشهور. d'un roi célèbre. أو la vie quotidienne الحياة اليومية، أو la vie quotidienne des paysans au Moyen Âge. الحياة اليومية للمزارعين يعني في القرون أو يعني موين آج، يعني القرون الوسطى أو موين آج. les jours de congé، les jours de congé يعني أيام العطل. ils rendent quelquefois visite au bouquiniste. ils rendent quelquefois visite au bouquiniste هو يعني يزور يعني يعني بائعي الكتب. ديكي دو لا سين يعني اللي جالسين على أرصفة نهر السين. الغون كالكفوا فيزيت يعني يزور أو يذهب لزيارة أو بوكينيس، بوكينيس مبايع الكتب. ديكي دو لا سين يعني اللي هم على أرصفة نهر السين. et de temps en temps من حين لآخر، من وقت لآخر. quand il fait beau عندما الجو يكون جيد. il va se promener dans le marais يعني يذهب للتنزه في الماغي يعني محيط أو بحر ماغي. au château de Versailles قصر فرساي. ou bien il va visiter un musée أو يزور يعني متحف. طبعا نحاول نفهم أكثر ونعيده لأكثر من مرة اللفظ، ونشوف الأسئلة إن شاء الله يعني اللي والمفردات أكيد. إن شاء الله يكون الدرس ممتع، والسلام عليكم.